السلام عليكم. قبل لا نبدي لا تنسى وضع لايك للفيديو واشتراك بالقناة إذا كنت مشترك جديد حتى تشجعنا ننشر أكثر. اليوم راح ناخذ درس جديد بالبايثون. راح ناخذ موضوع الديكوريشن بالبايثون، لأنه شلون ترتب الكود مالتك أكثر، أو مثلا الميثود ما تستخدم setter وgetter وهذا المواضيع. فهنا مثلا عندي get color و set color، أو عندي get speed و set speed. فهنا لو أجي أسوي new object من هذا الvehicle، مثلا vehicle يساوي لنا vehicle. فهذا الvehicle لو جيت رد أسوي set للcolor فلازم أقول له vehicle dot set color. مثلا أريد أسويها read، لو جيت ردت أسوي get لازم أقول له print لل vehicle dot get color. طبع لي هذا الرد. لو ردت هذا الموضوع انه ما اجي اسوي set للcolor و get للcolor، انا فقط اقدر استخدم كلمة color. بهذه الحالة اقدر هذه set color اسميها فقط color واستخدمها ك property. هذه property color صارت هذه الخاصية color. لو ردت اجي اقول له get color، هنا فقط اقول له عفوا هذا يصير بالبداية لازم نستخدم الجيتر ك property، فمثلا control x هذا property color، وهذا هنا property color، وهذا هو الستر. فهنا اقدر شنو اقول له؟ اقول له add color dot setter، يعني هذا اللي راح يسوي set للcolor. كذلك بالسبيد اقدر هنا اقول له هذا الجت سبيد اسميها فقط speed، وهذا هو عبارة عن speed dot set. يعني بهذه الحالة هنا نفسية الكلر اقدر اقول له dot color يساوي لنا read، وهنا اقول له dot color. name speed is not defined، لازم هذا عفوا لازم نسوي speed بهذه الطريقة، وهذا ايضا speed، وهذا بالأعلى. قال لي رد. اللي صار هنا انه هذا نفس الخاصة من اجي استدعيه، اذا قلت له يساوي لنا رد فراح يستخدم الستر، لكن اذا فقط استدعيتها راح يستخدم الجيتر. القوسين ها صارت كبروبرتي كخاصية بها ستر وجيتر وبها ايضا ديليتر، يعني add speed dot deleter. هذا speed dot deleter فأيضا هو عبارة عن function defined، عبارة عن method عفوا أيضا اسمها speed مثل ما موجود هناك self، وهذا اللي يسوي انه delete يسوي يحذف الخاصية الcolor self dot عفوا speed. ايضا اكو deleter بالنسبة للcolor كذلك. لو جيت هنا نسخته color ايضا هذا color.
بهذه الحالة بعد انت ما تحتاج تسوي setter و getter، فقط نفس الخاصية تستخدمها هي اذا استخدمتها مرة ولو وقلت له دوت color يساوي red، فبهذه الحالة راح يسوي set يسوي قيمة الكولر red، واذا استدعيت الحالة قلت له اطبع لي اياها راح يستخدم لك هذه انه getter، راح يجيب الخاصية مالتها او يجيب القيمة مالتها ويطبع لك اياها. هذا هو موضوع الديكوريشن بالبايثون، موضوع بسيط جدا، انه انت تريد فد شي استدعيه كستر واستدعيه كجتر نفس الاسم بدون ما اغير به اي شيء. الى هنا راح ننهي هذا الدرس ونكمل باقي موضوع البايثون في درس اخر. مع تحية.